البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ اموركم مزيان؟ نتمنى من الله هذا الفيديو ديالي يلقاكم باحسن الاحوال ان شاء الله. ما نطولش عليكم. انا اليوم جيت نشارك معكم هاد تشيز كيك ان شاء الله اللي كيجي ساهل وما فيهش بزاف ديال الخدمه ومتطلبات. المهم عندنا هاد تشيز كيك كيتقسم ثلاثه المراحل. المرحله الاولى عندنا فيها 200 غرام ديال البسكوي، وعندنا 100 غرام ديال الزبده، دقه ديال الشوكولا ديال الدهن اي نوع كان عندكم ماشي مشكل كيف ما كان. الا ما كانش ديروا كاع اي شوكولا ديال البان ماغي دوبو شوكولا ولا شوكولا نوار وديروها. المرحله الثانيه عندنا فيها هنا 250 مليلتر ديال قشطه طريه، عندنا هنا 180 غرام ديال الجبن الابيض، عندنا هنا 100 غرام ديال الشوكولا وعندنا هنا يعني 100 غرام ديال الكار الخشن، وعندنا هنا 5 الورقات ديال الجيلاتين، وعندنا جوج ديال ياو خدانات باش على حساب اللوغو ديال الكراميل. بالنسبه للمرحله الثالثه عندنا فيها هنايا 70 غرام ديال القشده الطريه، وعندنا هنايا 80 غرام ديال السكر، وعندنا 40 غرام ديال الزبده، وعندنا هنا 3 الورقات ديال الجيلاتين. هادو هما المقادير ونبداو على بركه الله ندوزو للتحضير. عندنا ناخذ البسكويت ديالنا البنات. بالنسبه للبسكويت خصكم تطحنوه مزيان يعني يجي مطحون مزيان منيل، لانه الا بقى كيبدا يتفرتت ملي كتخلطوه وكديروه يبرد. اون فوا كتبغيو ديموليوه كيبدا يتفرتت. فهاد المرحله اللي كنكونوا نطحنوا البسكوي ديالنا كنديروا الزبده ديالنا تذوب. البنات من بعد ما كيتطحن لينا البسكوي ديالنا وتكون الزبده ديالنا حتى هي ذابت، ناخذ هذا الشيء البسكوي ها هي الزبده ديالنا، علقه ديال الشوكولا، ودابا بالنسبه للتخلاط البنات ديالو اللي ما بغاش زعما يخلطوا بيديه، تعاودوا تخليو هذاك البسكويت في الروبو وتزيدوا عليه الزبده وتزيدوا عليه هذه الشوكولا وتخلطوه مزيان كيتخلط حسن كاع. بحال الشكل الا كنبسبسو الحرشه وصافي كنبقاو بهذه الطريقه هذه حتى كيتجانس. من بعد ما كنخلطوه وكيتجانس لينا كنجيبوا المول ديالنا اللي غنخدموا به، قلت ناخذ هذا الشكل هذا غير صغير وعلى شكل قليب باش يجيني عالي. الناس تخدموه بهذه الطريقه هذه، بقاو تبركوا عليه مزيان حتى ياخذ هاد لا فورم ديال القلب، يتقاد مع بعضياتو مزيان. ومن بعد صافي ندخلوه المجمد ديالنا.
الا بغيتو تفينيوه الا كانت عندكم هاد الحرشه كديرها باش كيدخل مع بعضياتو باش يتفرق. دابا غادي ندخلوه المجمد ونطلقوا باش ندوزو للمرحله الثانيه ان شاء الله. البنات بالنسبه للمرحله الثانيه نديرو لا كريم ديالنا، لا كريم ونديرو معها الشوكولا، نديروهم بان ماري في الوقت اللي غيكونوا هما كيذوبوا على شكل بان ماري. غنخدموا حنا الجبن مع السكر. غنخدموا حنا الجبن مع السكر ونديروا هاد الوريقه د الجيلاتين ديالنا يذوبوا. البنات من بعد ما درنا لا كريم ديالنا والشكلاط كيذوبوا، ناخذ دابا الجبن الابيض باش نخدموه مع السكر. كيف ما قلنا من الوقت اللي كنديروهم هما يذوبوا ونديروا الجبن ديالنا حنا باش نخدموه، كندوبوا الجيلاتين ديالنا باش منين يجينا واجد، ما بقاوش عاد بسم الله. ها هو الجبن ديالنا البنات مع السكر كيخدم كيولي كريمي بهذا الشكل، وكنزيدوا عليه الشوكولا ولا كريم فريش. البنات ها هي الشوكولا ولا كريم فريش. من بعد ما دابو كناخذوا الجيلاتين نقطروه من الماء مزيان. البنات باش ما تبقى لينا حتى شي حاجه، باش ما يبقاش محبب ولا في وسط الجيلاتين، واللي الا خفتو يعني دوز لكم شي حاجه شي حبيبات لهاد الخلطه ديالكم تقدروا تصفيو. انا بلا شخصيا كنصفيه باش كنكون مهنيه من اي ما كيبقاش عندي شك في شي حاجه، باش ما يخسروش ليا الجبن في مره. دابا غادي ندوزو باش نصفيو. كنخلطوا الخليط ديالنا بالنسبه للبانيت كراميل. البنات اللي كيبغي الحلاوه يدير جوج، اللي ما كيبغيش الحلاوه بزاف يدير غير واحد راه كافي. حتى نشوف انا كنبغي الحلاوه دونك غادي نستعملهم بجوج. كنبقاو بهذا الشكل هذا حتى كيتجانسوا كاملين، ومن بعد كنجيبوا البسكوي ديالنا اللي كيكون في المجمد وكنخويو عليه هاد لاباراي باش من بعد نردوها تجمد.
وعاد نكملوا المرحله الثالثه ان شاء الله. ها هو البنات هكا كيكون بهذا القوام متجانس كله، ما كيبقاش يبان لك يعني الالوان مختلفين، الابيض بوحدو ولا هذا كيجي هكا. دابا نجيبو الخليط ديالنا. بهذا الشكل هذا البنات كيجي. ودابا ندخلوه للمجمد وندوزو للمرحله الثالثه والاخيره، وهي اننا نحطو السكر ديالنا باش يتكراميليزا. نديروه على عافيه مهيله، ومنين يتكراميليزا يذوب ان شاء الله غنزيدو عليه لا كريم فريش ديالنا والزبده والجيلاتين. دابا نديرو الجيلاتين يذوب ونتسناو على الكراميل حتى يذوب حتى هو. البنات من بعد ما بدا كيذوب لينا الكراميل بهذا الشكل هذا، تحاولوا تبقاو تحركوا شويه بشي حاجه خشبيه هكا باش ما يشدش فيها السكر، لان صعيب الا هذا ما تيبغيش يتحيد. وكنفضل تكون حتى يعني كاسرول فاش غادي تذوبوا تكون عاليه بهذا الشكل، لان فاش كيذوب كامل وكنديروا ليه الزبده وكنديروا ليه لا كريم كيعطينا واحد البخار وكيغلى بحال شكل الحليب الا بغى يفيض. داكشي علاش صعيب تخف زعما يقيس ولا شي حاجه، كنفضلوا تكون شي حاجه غارقه باش ما يطلعش لكم داك البخار على وجهكم ولا هذا، حتى كيكمل كامل. دابا البنات من بعد ما بقاش عندنا السكر صافي داب كله، دابا غادي نزيدو عليه الزبده، ولكن ديما كما قلت نكحزو وجهنا لان كيعطينا داك بزاف. ما تخافوش كيبان بحال الا مقطع، ولكن هو غادي يتقاد دابا مع التحريك غير بعد ما تذوب الزبده صافي كيتقاد. صافي من بعد ما كنبقاو نحركو حتى كتدخل فيه الزبده مزيان. بهذا الشكل هذا. دابا كنزيدو عليه لا كريم ونخليوه حتى تطلع فيه الغليه. صعيب بزاف. انا شخصيا كنهضر حيت فايت حرقني داكشي علاش كنخافوا منه، كنحاولوا نتفاداوه. بالنسبه للكراميل ديالنا البنات ها هو راه وجد صافي. غادي هي طلعت فيه الغليه. دابا غادي نحطو طفي عليه ها هو البنات بهذا الشكل. باقي سخون دابا نخليوه حتى يبرد شويه، عاد نخويوه على التشيز كيك ديالنا باش ما يذوبش لينا كلشي. ها هو البنات كيجي بهذا الشكل. غادي يعقد ملي غادي يبدا يبرد غادي يبدا يتقال. نسيت ما قلت لكمش نزيدو الجيلاتين. ونبقاو نحركوه حتى يذوب.
بهذا الشكل حتى كيذوب كامل، كتبقى عندنا حتى شي حاجه فيه. وحتى هو نفس الشكل، حتى هو نصفيوه باش نيفيتيو كاع تكون شي حاجه اللي تحشمنا ولا هذا. صافي ونخليوه بهذا الشكل. هو دابا نخليوه دابا حتى نوجدو نخرجوا المول ديالنا ويبرد شويه ونخويوه عليه. الناس دابا من بعد ما جبدنا المول ديالنا من المجمد، ها هو الكراميل راه عقاد شويه. ملي كيبرد كيبدا يعقد شويه، كيبدا يتقال. انا كيف ما سبق قلت لكم غادي نصفيه باش ما نطيحش في شي موقف ولا تكون شي حاجه باش ندير غير القياس. ماشي مشكل، هو غادي يبقى، ولكن باش ما تجيناش عاوتاني تبقى غليظه ديال الكراميل. دابا بالطريقه هذه واحد التشيز كيك ديالنا راه مكلاصي باش يوصل كاع القنات، حيت لا جينا نديرو عليه كله بقينا كنديرو كنعاودو غادي تجينا تبقى غليظه بزاف. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال التشيز كيك ديالنا. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، نكون عند حسن ظنكم. متنساوش الاشتراك وجيم، وبصحه وراحه وشكرا.